صحيتو يا الخوا، شوفوا معايا هاد l'image هادي في l'enterrement تاع مانديلا. Donc هذيك la blonde, c'est une ministre danoise. Donc اوباما ومرتو. Donc الناس راهي تهضر، راهي تخطبو كامل، و اوباما باقي يقصر مع البلوندا هذيك، ويزيدو ياخذو في التصاور ومنا ومليه، واحكي لي ونحكي لك. وشوفوا مرتو كيفاش راهي، franchement ماشي غير تواسي في la gueule جاتكم. Et donc voilà, ça marchait bien، ما سمع والو من الناس واش كانت تهضر، حتى جات دالتو راح يخطب، راح يهضر. Donc راهو يهضر، راهو يهضر، mais ونشوفوا مرتو وهذيك البلوندا هذيك هما كاع يهضروا. قالت لها تزيدي تدوري به تشوفي كيفاش. Et donc هذيك الفوق، التصويره تاع الفوق قبل ما يخطب وكي ولا، هاي بلاصتو راحت. Et شوفوا، والله غير شي يضحك. و bien sûr كي جا رايح، شوفوا كيفاش راهي sentinelle.